وقت اللي جاوني جماعة التيدكس أول مرة هكا dans une première rencontre ماشي في بالي اللي هما جاوني باش يقترحوا عليا نكون ميتريس دو سيريموني هكا معناتها في سياق أنا ممثلة كواريم تاع مكتوب اللي قد تقتصمها أي يسخيلوني معناتها مازلت تقتصمي بالحق ومازلت في مكتوب مي بون سي با غراف حاجة ما عادش تقلقني اما باقي كي اقترحوا عليا قالوا لي باش تكون سبيكر الحقيقه ما توقعتهاش تخيلت على ليميت مش ميتريس دو سيريموني بوتيتر نجم نكون انفيتي دونور وهذايا خلاني توت سيت انترو معناتها اللي عملتها لكم سي با جوست بور ايفوكي لو فات اللي انا نشكرهم لي اورغانيزاتور نتاع تيدكس اللي هما عيطوا لي ماهوش في منطقة توشحيل ويعطينا الصحة الكلنا ليه أنا عملته مشروع داركينا وهنا باش نرجعوا له سي مون بروجي سي مون بتي بيبي اما فقت اللي أنا باللي نعمل في حياتي وحياتي ما نقولش ورايا مي سافا معناتها جو كومونس ا دوفنير ادولت ما نحسش اللي نعمله عنده أي امباكت وماهيش قلة ثقة بالنفس مي هذيا حاجة كي خممت حسيتها اللي هي ترجع لبعيد وقتها كنت أنا صغيرة هكا جيتي سيت objet non identifiable cet objet qu'on n'arrivait pas à mettre dans une case تعرفوها البطة القبيحة تعرفوها الناس الكل هكا اللي وين تمشي يدوروا عليها وجوههم وهكا لا دو ترافيرسي ان hiver très rude باش تتحول تولي بجعة Eh bien, mon hiver a commencé l'année de mon bac. وقتها جاونا جماعة التوجيه باش يوريونا كيفاش نعمروا كل ورقة ومشي قلت أنا بون تو يرجعوا ممكن جوست تعارف رجعوا قبل الباك بلان عاودوا وراونا كيفاش نعمروا ورقة التوجيه أما المرة هذه زادونا حويجة قالوا لنا شنو هي الورقة الخضراء وقتها والغوز معناتها سولون لي ريزولتا دو شاكان بون دونك أنا كي خديت الباك عمرت ورقتي عينيا مغمضة وحطيت الحاجة الشوا الأول نتاعي كيما صاحبتي بالضبط سهلة منين تحبوني نعرف انا وقتها ما كنتش نعرف شنو نحب نعمل وجافي ميم با لي كلي بور سافوار و ان بلوس انا كل شيء نحط فيه المحبه عندي ياسر في المحبه دونك كي ما لقيتش محبه هكا في السيستيم ولا في قرايه هي دو كوا حطيتها في صاحبه وصاحبه والمحبه تعرفوا ما توكلش برشا خبز مش الحب المحبة هذيك quand c'est une échappatoire وعلى ذكر échappatoire أنا هكا كي نحب نكن راسي وهكا نهرب من كل شيء الهربة متاعي أفلام ملي أنا صغيرة دايوغ حتى لتوا pour éviter باش نحضر السبيتش متاعي ونكتبه j'ai dû يمكن regarder 5 films de séries juste pour éviter خليت روحي comme dans la vidéo نتاع البروكراستيناسيون خليت روحي فريمون كلي لهوني برشا ستريس سي كوم سا جو فونكسيون اما انا مش نحكي لكم على هذايا جوست باش نقول لكم اللي انا جو ستريس يمكن ظاهره ما سي با غراف تستنسوا وانا نستنس نحكي لكم على هذايا على خاطر قل قايل كي انا نحب ياسر الافلام وبون ماهيش كيفاش يقولوها معناتها ليكواسيون الوحيده باش انت تولي تعمل افلام ولا تنتج افلام ولا تكتب افلام يعني علاش ما اخترتش انا باش نعمل سينما قرايه ولا حتى تياتر لا ريبونس سي سامبل ما كنتش نتصور اصلا اللي الحاجات هذوما ينجموا يكونوا خدم في تونس نحكي لكم في لي زاني 2000 راه مش في لي زاني 70 كمان ما كنتش نتخيل معناتها ما كنتش اصلا نسمح لنفسي باش نحلم بحاجه كيما هكايا
malgré que المدارس هذوما كانوا موجودين. من هوني وتتصوروا انتوما اللي الفاك ما قعدتش فيها حتى 10 سوايع على بعضها. J'ai dû trouver autre chose en attendant نلقى القرايه اللي نحبها. ونطر شويه مصروف ونسكت دارنا. عملت التوجيه نتاعي وحدي. توجهت للفيغوراسيون. نعرفش كان تعرفوا الفيغوراسيون شنيا في لي بلاتو تورناج. نعطيكم على سبيل المثال لي بيبلوم كان الافلام اللي فيهم نعرفش انا سبارتاكوس ولا سيزار. مو يبداو هو الممثل يبدا نقولوا احنا سيزار وتبدا الحاشيه نتاعو ولا يبدا معاه الوزير الاول نتاعو عنده قدامه الشعب. الشعب هذاك هو الفيغوراسيون في التورناج. الفيغوراسيون وصلتني نهار عملت كليب حبوبه انا وصاحبتي عمري ما ننساه. عملت سحاره في الكليب ليله وفريقه صباح. اعطانا في الاخر 25 دينار 25 دينار خمسه بتاع الصباح. وكان صدقني ربي الكليب الغنيه اسمها الزومياتي. ما تخافوش مش نغنيها لكم. إبا السحر نتاع الزومياتي عطى مفعوله خاطرني انا وليت اون انكونديسيونيل دو لا فيغوراسيون انتيليجونت سيل فو بلي. انتيليجونت معناتها تقول كلمه في فيلم كامل ساعتين. اما مش هذايا موضوعنا اللي انا في الاكسبيريونس هذيك اكتشفت اللي انا وبديت نحلم ونحس روحي اللي نحب نعدي برشا وقت sur les plateaux de tournage اللي هي بلاصه كي ما كوريسبوندي لي انا نلقى فيها راحتي حتى لكن انا جو سوي با au devant de la scène. اما وقتها et certainement en réaction à l'exploitation et l'humiliation que subissent les figurants قلت jamais devant la caméra ابدا derrière la caméra مخرجه. Et j'ai eu mon billet pour aller à la fac et faire les études que j'aime, les études de cinéma. Et l'ironie du sort a voulu que وقتها يعيطوا لي pour faire un premier rôle dans le cinéma في فيلم تونسي. وقتها امنت بالسحر بالحق. ما امنتش بالسحر خاطر سهل انك تامن بالسحر. وامي ديما تقول لي ما يحوك كان في اللي يمن. امنت بالسحر على خاطر ما كنتش نجم نمن بروحي اصلا. انا وقتها ما كنتش حتى مصدقه وانا نعمل في الفيلم مانيش مصدقه روحي. جافي جوست هكا توت بوتيت فوا دون ما تيت وهكا نحس فيه نقول يا انا في بلاصه فاتن حمامه وانا في بلاصه هند رستم ميمي جمال ميريل ستريب عالم اخر. Il s'agit de cinéma, c'est pas rien. بابا كان يحبهم برشا. كان ياسر يحب السينما وهو اللي غرمني دايوغ. هو اللي خلاني ملي عمري 6 سنين نتفرج في الافلام نتاع الدنيا الكل. والحاجه هذيا هي اللي خلتني جو ماكروش. ان توكا مي ديبي. وبديت نكبر بشويه بشويه. وبديت افكاري تتبلور. وبديت هكا نسمح لنفسي باش نتخيل اون كارير ما نعرفش كيفاش ما عنديش اون فيزيون de la carrière que je voulais mais j'aimais ce que je faisais وهذا ما يمنعش وقتها نقول لروحي باش نكون devant et derrière la caméra. دونك افكاري بدات هكايا تكبر بيا شويه وبديت نخمم نقول اوكي tout ça c'est bien نعمل اللي نجم نعملو الكل. je faisais comme les autres en les observant je faisais comme moi je voulais كيما انا نتخيل المهنه en me frayant un petit chemin mais كنت وحدي. حسيت ما نكذبش عليكم كيما عبد هكا دخلوا في قمع لونتونوار. ما نعرفش كان تعرفوه القمع ما نعرفش تفيقس كيفاش تقولوا القمع فوالا نعملوا به الغرايبه. انا حسيت روحي هكاكا وقتها وحسيت لي بوسيبيليتي ماشيين و ال سو ريدويز. وانا صغيره وقتها معناتها نورمالمون لي بوسيبيليتي ال devraient se multiplier قدامي. j'arrivais pas à avoir une vision. على خاطر ما نكذبش عليكم الدومين نتاعنا لا عنده ليزيز لا راس ما عندوش حتى سلوم تطلع عليه ما بتعرفش على روحك معناتها وين تبدا وين توفى. Et c'était très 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 difficile pour moi. حتى باش je construis un discours حتى باش خاطر je commençais à avoir conscience
باللي انا جو معناتها جو سوي فيكتور جو سوي فييكول ديدي ومانيش ممثله تصويره كهو سلام معناتها جو ولا جو سوي جوست لا فام كي دوا ايتر بيل ولا عادي معناتها قرينا كتب وحلينا عينينا على الدنيا معناتها سي با جوست بور ايت لا جوست بور ايت اون ايماج. والحقيقه انكور اون فوا لقيت روحي جي با دي زوتي بور ان ديسكور ما نعرفش كيفاش حتى نوصل ما نعرفش حتى انا اصلا كومون جو لو كونستروي سو ديسكور ولقيت برشا صعوبات مع الميديا من نتكلم بالسوري نتكلم بالعربي نتكلم اوكي نتكلم بالسوري على خاطرني انا سي ما لانغ اوفيسيال سي لا لانغ دون لاكيل جو بارل سي لا لانغ دون لاكيل جيكري ميسالش انا تونسيه نتكلم بالسوري كيفاش تتكلم بالسوري كيفاه وانت في ميديا تونسي با سي كوم سا فيان ولات لي بالحق مشكله اي رجعت للبطه القبيحه جافي لا شانس دافوار اون اودينس اما باقي نحس في روحي البطه القبيحه وما عنديش كيفاش نوصل. ميرسي اي انكور اون فوا بديت نحس روحي كيك الورقه المبلوله نعمل برشا بوكو ديماج على خاطر سي كوم سا كو جو ريفليشي اون ايماج نحس روحي كيك الورقه المبلوله تصبت عليها هكا حبار الحبار كي صاب على الورقه الكبيره ما يتحل على الورقه الكل جي يو سو سنتيمون وما عادش عندي وين نلقي معناتها تصويره كيما نقولوا في لي ميديا نتاعنا دفاريست وطاح لي الجبن والستاره تسكر وكل شيء حاصل وتخيلوا في بالكم الكل. يعمل هكا يجي مكتوب فكا في خضم الساحه نتاع لو سونساسيونيل والبيوع للبيوع. كانت تجربه جديده وفريده من نوعها وقتها. اما لونطونوار اللي حكيت لكم عليه ولا فوق راسي وليت وين نمشي نبدا ندور بيه ويوري فيا بالصباع هيك نتاع مكتوب نتاع مكتوب سي بيان ماهيش حاجه خايبه. انا فرحت وقتها على خاطر ديجا معناتها كانت لي فرصه باش نحس روحي في مهنه معناتها حسيت روحي امتهنت لا نوسيون دو بروفيسيوناليزاسيون بحكم الخدمه معناتها كانت محسوسه وملموسه. اون بليس جي يو لا ريكونيسانس وقابلت الجمهور العريض كما نقولوا ما قعدتش كونتوني معناتها الفئه معينه اللي هي ليليت. انه هذا الكل ما منعش باش نكون انا عندي احساس بفراغ كبير وفراغ جينيرالمون يخليك تخمم برشا مخك يدور وزدت خذيت وعي اللي بهذاك الكل وباللي حاولت معناتها نعمل الكل ونمس un petit peu à tout il y a pas lieu il y a pas moyen de construire معناتها pour الفكر ولا المشروع ثقافي معناتها ما كانتش حاجه باهيه هذه فريمون معناتها وقفت زنقه الهرب كما نقولوها احنا وتعمل هكا تقدم وتوخر وتصير ثوره في البلاد. وي يا دو كوا ومانيش نعرج ياسر على الثوره وتعرفوا كلكم علاش. اما باش نقول لكم حاجه واحده خاطر ما نجمش هكا كان نمر مرور الكرام. مازلت عندنا ثوره تستنى فينا اللي هي ثوره الدماغات. الثوره حاجه كانت ياسر كبيره اما الاحساس هذاك نتاع لو شوا بار ديفو والماضي نتاع الباك والتوجيه نتاعي كله رجع on n'était pas sorti de l'auberge وبديت نقول كيفاش عبد كيفاش انسان من اي بلاصه هو من اي معناتها في اي خدمه في اي دومين يكون مفعول به لهالدرجه معناتها. خرجت من مكتوب هذا كانت ردة فعلي سي تو سكو جي بو فير وقتها. خرجت من مكتوب ودومين كامل توت ان ميتيي ما عاودش تلفت لي بالكل مالغري كو سو ميتيي جيت فتره واحتضني فيها قلت اوكي سي اون ترافيرسي سي ان بري ا بايي وكنت متوقعتها على خاطر ما فماش شانجمون
يجي من حتى شيء جي تقول اوكي جو في شانجي الي جو باس ا اوت شوز انا اصلا وقتها ديجا ما نعرفش على روحي بطلت مكتوب، ما نعرفش على روحي شنو نحب نعمل، ما نحبش نبطل تمثيل، مي ما نعرفش على روحي دون كيل كارير quelle comédienne j'ai envie d'être et comment. بديت يمكن مرة أخرى ما في هكا dans une espèce de recherche نملأ في فراغي، بديت نتحمس المشاريع وأفكار هكا جديدة et c'était possible, ça commençait à bouger, société civile, il y avait beaucoup d'initiatives. تقول انت القايل شنو عملت؟ ما عملت حتى شيء، انا بديت جوست نفكر، اما عندي هكا فكره صغيره كنت نقول معناتها je veux fédérer aujourd'hui, je veux fédérer, je veux pas être juste quelqu'un qui regarde معناتها je veux pas être juste un témoin. En plus de témoin, ce que j'étais, je veux fédérer sur quelque chose, j'ai un savoir-faire. Et je commençais à vouloir معناتها نجمع ما بين الناس من غير ما نقسم ما بيناتهم، بديت نحاول هكا نعيط دي زارتيست صحاب، نحاول نعرف صحاب معارف ونحب نجمعهم autour de cette idée de transmettre un savoir-faire اللي هو معناتها كي يكون حتى معناتها فطاير حاجة ياسر كبيرة، مش الناس الكل تعرف تعمل فطاير، واحنا وقتها فنانين معناتها عندنا ما نقولوا، خرجنا من غمه معناتها يفالي فير كيلكو شوز ونكونوا سورتو معناتها قدوه للقطاع ويقطع اعصابهم هذوما الجماعه الكل كيفاش معناتها حارنين شيء، وانا يقطع اعصابي قداش نشد صحيح بالسيف نسخايل اللي يسوفي d'avoir une idée de fédérer même pas واضحه هي الفكره راه fédérer autour de quoi مازلنا مش واضحين، جوست ارتيستوات والناس مع بعضها ونلقاو الحلول. pépinière d'artistes très vague. نسخايل juste il fallait juste voilà tout était possible. non سهل plutôt que possible، مازلنا ما جيناش le possible. et ça ne s'est pas fait معناتها جي بوتي مره واثنين وثلاثه وما عادش نحسبهم انا لحظات الفشل، على خاطر كي تلقى ان اوبستاكل في فكره تحسها اللي هي حتى كان ماهيش متبلوره، تحسها اللي هي فكره باهيه تشد صحيح تقدم تزيد تعاود tu butes et tu avances et tu butes et tu avances, mais à un moment donné ça devient lourd. مانيش قاعده c'est pas le mur des lamentations mais هذيك c'est par quoi je suis passée. انه شديت صحيح ما سلمتش و de toutes les manières j'avais pas le choix, je pouvais pas rester les bras croisés. و je me suis dit de toutes les manières في الشارع في اي بلاصه نمشي لها في داري في مخي il se passe des choses معناتها cette absence de lieu de réflexion, cette absence de choses à laquelle on s'identifie, cette absence de choses qui nous inspirent في الشارع ولا في les médias ولا et ben تخلق فينا dans un élan de survie، تخلق فينا جماليه نتاعنا معناتها احنا عينينا تولي فيها جماليه، نوليو احنا اقل حاجه تصير لنا باسكو فو ساكروشي نغزروا لها بجماليه، نغزروا لها كاين هي باش تحل لنا مشاكلنا. et c'est grâce à ça que j'ai tenu et j'ai commencé à m'inspirer de tout ce qui m'entoure, des gens, d'initiatives ونمشي لدومينات même pas معناتها انا كنت ما عنديش معناتها دي سكيلز فيهم، نمشي نحاول باللي نقدر نعاون معناتها je participe à des projets de musique, des événements, des performances, la peinture, je touche à tout. أي حاجة حتى نلقاها في كتب في نحاول je me nourris منها، نحاول نلقى روحي فيها parce que je pouvais pas faire autrement. Sinon je fais quoi? Sinon je coule et c'était pas possible. وعملت merci. وعملت mon premier événement. Contrairement aux attentes, j'ai fait ce qu'on appelle des brunchs du dimanche. في بلاصة ما يجيبولهاش خبرة في المدخل نتاع المدينة Port de France, un hôtel particulier qui date de centaines d'années. مش نقول قداش خاطر كيما صاحبنا قبيلة عندنا مشكلة نتاع دي دات في تونس. Palazzo Cardozo, un hôtel particulier, السطح نتاعو et je réunissais un tout petit peu tout le monde, des artistes. Je les invitais, ils venaient en inviter, voilà, ils participaient avec leur art qu'ils partageaient. Et tout ça autour d'une table, une table de cuisine du monde, on va dire.
مش حاجات ما سنسين ناكلوهم مي حاجات اللي هما فيهم une découverte et ça a bien marché et ça m'a donné هكا un petit goût de faisabilité حتى كان هما كانوا des événements ما سحقش برشا باش تحضرهم ça donnait quand même un petit goût de faisabilité et j'ai chopé le truc ou pas mal d'autres événements dans un cadre on a le big band pour le jazz tout ce qu'il y avait à prendre je le prenais et j'essayais d'en faire quelque chose c'était très important pour moi de rester créative خاطر انا ما فتكمش بالحديث انا مازلت وقتها dans ma traversée مازلت انا وقتها التمثيل حاجه نسال روحي كان مازلتش نعملها نهار ولا كان مازلت اصلا انا نعرف نمثل j'étais pas sûre c'était encore le silence radio de ce côté-là encore une fois dans un élan de survie je me suis dit ok انا نعرف نمثل ولا ما نمثلش يلزمني نمس c'est pas grave si c'est pas dans des projets dans lesquels on m'appelle je reviens à la formation déjà de formation danse théâtre cirque اللي نلقى ناخو وساعات c'était dans des conditions يضحكوا mais c'était bien j'avais plus de 30 ans j'étais avec des jeunes magnifiques de moins de 25 ans et je le faisais j'étais pas triste à la fin de la journée بالعكس j'étais contente c'était intéressant معناتها ça me permettait une fraîcheur et puis ça me permettait de questionner où j'en suis وشنو نحب نعمل خاطر باقي انا الجواب ما لقيتوش الممثله اللي انا نحب نكون مازلت ما نعرفهاش شكون هي ومن بعدها وفي الاثناء هذوك من الكل خاطر كل شيء هذا الكل ومع بعضه je suis tombée complètement par hasard sur une belle maison في سيدي بوسعيد انا لوج على دار باش نسكن فيها مانيش نلوج باش نعمل مشروع على خاطر الحاجات تفرقت معناتها نعرف روحي انا جو فو encore toucher aux différentes disciplines d'art وعندي ما نقول فيهم النجم عندي je peux les appuyer je peux appuyer des jeunes mais c'était معناتها des initiatives نقولوا احنا à part c'était pas dans un lieu et quand j'ai vu cette maison je me suis dit mais je peux en faire quelque chose je peux réunir tout ça tout ce beau monde tout ce que j'ai touché tout ce dont comment dire j'ai finalement toutes les graines que j'ai semées ينجموا ينبتوا هوني هكا quelque part في الدار هذيا وخديتها دار كاينه سميتها كاينه على خاطر كل شيء فيها une maison multivocation اللي هي محلوله essentiellement pour les artistes et pour les passagers et pour les voyageurs on a développé باش هي elle se comment dire باش هي يكون عندها مدخول وتدور الدار on a développé une chambre d'hôte معناتها on recevait des gens du monde entier on était une vitrine pour les artistes de tous bords des artistes chevronnés des artistes en herbe avec un certain talent avec des projets déjà installés ou avec des projets de performance اللي هما in progress وحطينا هذا الكل مع بعضهم on a essayé de mélanger les genres sans être dans une indigestion de genre حطينا النحت مع الموسيقى حطينا الرسم مع البوésie حطينا dans une même performance il y avait parfois à la fois de la musique du chant de la poésie et de la danse et du théâtre on a réuni des designers, on a réuni des artisans, des gens qui défendent les mêmes valeurs que nous, qui sont pour le développement durable, qui sont pour la valorisation du patrimoine, qui sont pour le goût des choses authentiques. Voilà, tout ce beau monde est passé par Darkeina et tout ce beau monde il m'a fait l'honneur de passer par Darkeina. Ou un akbar témoignage que j'ai eu cet été. هو متاع سحر العشي une photographe اللي عمرها ما l'a exposé ou elle a exposé في دار كاينة et elle avait vraiment des photos magnifiques et très comment dire dans un univers auquel معناتها on s'attend pas. Et cet été je l'ai rencontrée par hasard في الفيفاك festival du cinéma amateur متاع قليبيا et elle a été primée 3e prix de la fiction وجاتني قالت لي نادية هاوكا on a eu le 3e prix de la fiction. Et vous ne pouvez pas imaginer
le sentiment que c'est. Merci. Et pour finir, دار كاينة بالنسبة لي أنا هي الدار اللي أنا à mes débuts j'aurais voulu passer par elle d'une certaine manière et j'aurais voulu je sais pas passer du temps فيها et pas juste passer du temps pour apprendre le leadership que j'ai mis des années j'arrive que j'ai mis des années à concevoir la valorisation de moi-même, des autres et de mon identité et pour finir l'inspiration. Et aujourd'hui, j'ai repris mon métier d'actrice et je me suis jamais sentie autant à ma place. Merci. On ne se lasse jamais de Nadia Boussata.